المهم الاخوان، للتوضيح باش نحطكم في الصوره. المهم بزاف الناس كيكفرونا، نديروا بعض الفيديوهات حنا فقط للترفيه وللضحك، ولكن تيبغيو يكفرونا، تيبغيو يردونا حنا ما مزيانينش. واحد قال لي انت كافر، واحد قال لي شوف حشومه تكفر الانسان اصاحبي انت ما كتعرفوش، فهمتيني؟ وانت اخويا العزيز راه في بلادك اخويا، عندك البيران وعندك البيستريات، نتمنىك دير شي ردة الفعل. الا نعرفك راجل نتمنى دير شي ردة الفعل. وكاينين فيديوهات كاع ديال مسؤولين كبار وعادوا كيضربوا الطاسه، الله يعفو عليهم، فهمتيني؟ نوصل لك الله يعفو عليهم. غتقول لي الجار بالمعصيه، انا معصية اخويا العزيز، درت معصية بيني وبين مولايا، فهمتيني؟ انا حر، انا حر اخويا العزيز. باش تكون انت حر، راه الانسان باش كيكون حر اخويا العزيز، راه علاش بنادم تيقلب على الحرية؟ راه بيني وبين الله، تعرف بيني وبين الله. واحد السلام عليكم الاخوان، بخير يعني الامور، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم الاخوان في هذا الفيديو الجديد. هما الاخوان جينا نشحنوا شوية بالطاقات الايجابية ونخفوا الطاقة السلبية. راكم كتعرفوا الطبيعة كلها طاقة ايجابية، اللهم لك الحمد على هذه النعمة هذه. المهم الاخوان، جينا نوضحوا شي حوايج. بزاف الناس كيسولوني في التعاليق، خويا العزيز فاش كتخدم؟ ما يمكنش كيفاش انت يلاه جيتي كتبان الحالة بخير، كيفاش درتي ليها؟ واش كتاجر في شي حاجة، كتخربق في شي حاجة؟ خويا العزيز بالنسبة للتخربيق والتجارة هذه ماشي اوروبا، مازال اوروبا تقدر تخربق. البرازيل اخويا فيها داكشي منظم وفيها داكشي ديالها وفيها الامن صارم بطبيعة الحال، وما يمكنش انت كما نقولوا غتجي غادي تبقى تخربق في داكشي، حيت كاينين هنا كولومبيا حداك، كلشي حداك وداكشي منظم ديالهم. حنا ما تندخلوش لداك السواق وكاين الامن صارم. واحد الطيارة ديزا، الطيارة هادي ديزا، الطيارة انا ما اظن ديزا هنايا. المهم ما علينا الاخوان، حنا اخوتي خدامين غير sur internet، وحتى في المغرب كنا خدامين sur internet اخويا العزيز. غير في المغرب ما كانوش كيدوزوا ليا فلوسي les banques ديال المغرب. علاش؟ لان les banques ديال المغرب تقدروا تسولوا الناس اللي خدامه sur internet، وخصوصا الناس ديال التداول، الاكثرية كيبلوكيو لهم الفلوس، كيقول لهم خاصك تجيستيفي، لا دازوا كاع فلوس كيدوزوك على 5 ايام 6 ايام ويجرجروك والتسخسيخ ويقدروا يتبلوكاو. والناس راه عاشوا هادشي، راه يقدروا يكذبوني في الفيديوهات، راه كذوب غير مور الميت. راه كاينين مغاربة خدامين sur internet، راه ماشي انا الاول ولا انا المية، كاينين ناس بزاف خدامين. هذا ماشي انا راني انا واعر، كاينين الناس بزاف احسن مني كاع وفايتيني في ال niveau كاع وما تيبانوش في الشاشة. غير انا عزيز عليا هاد اليوتيوب هواية، عزيز عليا الكاميرا، كنبغي نبان، كنبغي ندير فيديوهات بطبعي اجتماعي، بطبعي اجتماعي انا لهذا تندير اليوتيوب، وكنبغي كنبارطاجي مع الناس. وبطبيعة الحال واحد تنبغي نضحك، شي حاجة اللي تنبغي نبارطاجي بواحد الطريقة اللي كوميدية. ولكن بعض الناس ما كيصرفوش، بعض الناس باش انا كنبقى نضحك اش كيقولوا؟ كيقولوا هذا مغرور، تيتكبر، تيعيق علينا، كافر، كل واحد شنو تيسميني. نحيدها لكم من الحسنات ديالكم. انا فقط كنضحك، والناس اللي معاشريني في الواقع راه كيعرفوني شكون انا، وكيعرفوا ال tempérament ديالي كيفاش داير، كيفاش كنفكر، عارفيني كيفاش داير. انا القلب بيض الحمد لله، القلب حليب، ما كنحقدو ما كناديو ما والو. غير حنا فينا ديك النكتة كما تنقولوا، فيك ديك النكتة كنبغيو نضحكوا وكنبغيو نبارطاجيو مع الناس وكنبغيو نوعيو الناس بطريقتنا. المهم سمحوا لي طولت في هذه المقدمة هذه، غنهضروا على الخدمة sur internet. خويا الخدمة sur internet راه كاين بزاف ديال les domaines اخويا العزيز. راه كاين اخويا الكريبتو، مثلا الناس كيخدموا في التداول، كاين الكريبتو، كاين البينونس، كاين بزاف، كاين الفوركس، كاين بزاف ديال المنصات اللي خدامين في هادشي ديال التداول. بالنسبة للخدمة اونلاين عاوتاني راه كاين الناس اللي كيديروا programmation، كاينين الناس اللي خدامين مثلا في marketing digital، كاينين الناس اللي تيكريو les sites web، كاينين الناس اللي كيديروا غير اليوتيوب حتى هو راه خدمة، الناس اللي كيديروا الفيسبوك حتى هو راه خدمة، ما تحقروش. كاين بزاف ديال الخدامة اخويا العزيز. كاينين الناس عاوتاني اللي خدامين، شنو نقول لك، تيكريو les sites، تيكريي les sites، بزاف ديال الخدامة اخوتي راه ما محدودينش، خاصك غير انت تبحث. راه دابا حنا الحمد لله في 2025 راه بقى حد يكذب على حد، ما بقى حد يبيع الوهم لحد. غتدخل غير الانترنت وتبحث على المعلومة، عوض انت ما تضيع ال connexion تبقى تتفرج في التفاهة ولا تبقى تضيع ال connexion على الخوا الخاوي. حاول انت تبحث في هذا الشيء اللي تنقول لك، في هاد les domaines، وتبحث عليهم وتقرا فيهم وغتعرف بزاف ديال الحوايج. وراه حتى شي حاجة ما ساهله خويا العزيز، ما تحقرش راسك تقول انا راه عندي غير السادس ابتدائي، انا راه عندي غير البكالوريا، انا راه عندي غير التحضيري، انا راه عندي غير الروض. خويا العزيز اي حاجة يمكن لك تتعلمها. كاينين الناس راه خير ودليل، راه كاينين ناس مشهورين كاع، تحياتي لهم من هذا المنبر بلا ما نذكروا الاسماء ديالهم، راه مشهورين اغنياء كاع، عندهم القنوات في اليوتيوب. كاين اللي جاب الباك غير ب 10، كاين اللي ما عندوش البكالوريا، وراه دابا من اغنياء المغرب. حيت الخدمة في الانترنت ما كتعتمدش على الدراسة ديال الدراسة المدرسه. الخدمة في الانترنت هي قرايه، تمشي تقراها وتعرف ليها وتكون عندك الدماغ ديالها وكتبغي ال moral ديالها وغتخدم وغتدخل مصيريف. غير هي خويا العزيز ما نكذبش عليك، راه ماشي غادي تخدم في الانترنت يعني مع غتخدم اليوم غنقول لك داكشي ديال الكذوب، cliquer هنا تدخل مليار. في البلاصة راه خدمة في الانترنت هي بحال شي la salle. La salle باش كتبغي تقاد الفورما راه ماشي كتدخل كتريني انت، يلاه ترينتي الحصة الاولى بغيت تقدر تولي كورمان، لا، étape par étape بشوية وريجيم كذا. هو مثال خدمة في الانترنت. خدمة في الانترنت راه بشوية بشوية تكبر راس المال، تولي تدخل على صفقات كبار، تولي دير صفقات كبار. في الاول دير صفقات غير صغيورين، تخسر فيهم، تعاود تربح، تعرف دير، مرة تخسر مرة تربح، غادي تدريجي. وما حدك غادي تدريجي وانت تطلع grade، وانت كتطلع grade، وما حدك غادي تدريجي الاخوان عفوا، وانت كتطلع grade. ومن كتطلع grade، من انت كتكون غادي تدريجي وكتطلع grade، كتبقى تزيد في راس المال وتزيد في الثروة ديالك، الثروة ديالك. واحد الطيارة ديزا، الطيارة بزاف، هذوك الناس الاغنياء هنايا في هاد la zone هادي، هاد la zone فيها غير الفيلات، تيبغيو يدوروا يديروا هاد الجولات هادو. سمحوا لنا الاخوان، المهم ما علينا. المهم الاخوان، الله يثبتنا على الشهادة باش نبقاو في الموضوع ديالنا. تتبقى تدريجيا، حيت راه ما يمكنش غنقول لك انا cliquer هنا غتدخل مليار، cliquer هنا غتدخل 2 المليار، لا، راه étape par étape، étape par étape. الانترنت تيخدم، تتبغي الصبر، تتبغي الصبر، تتبغي ال moral. وخويا العزيز، انا راه ما تنحرش الناس يخرجوا من الوظيفة ديالهم. انا خويا كنتي في الوظيفة ديالك كون مريقل، كون l'ancien. ما معنى كون l'ancien؟ يعني اخويا العزيز بقى خدام وحاول تخرج واحد الوقت ديال الفراغ، خرجو اللي ما كدير فيه والو، كتبقى عاطيها للتفاهه وحاضي عباد الله تسبهم وتعايرهم. داك الوقت اللي عاطيها فيه حتى التفاهة وكتسب عباد الله وتعايرهم، ما كاين لاش اخويا العزيز. حاول تخدم شوية ذكي، سير بحث وقلب وشوف شي domaine اللي انت غتفهم فيه وغتعطي فيه. وشوف راه ما يغمقش عليكم شي واحد، راه هذوك غير تيفشلوكم، باغينكم تبقاو فقراء وباغيك تبقى عبد، باغيك تبقى خماس عنده. حيت الانسان باش تبغيك تبقى خماس عنده ديما كيحتقرك، ديما كينقص منك، ديما كيصعب لك الحاجه. علاش؟ حيت لما جاش يصعب لك الحاجة انت غتعيق، ولا عقتي ما غتبقاش خماس. هو لا ما عندوش رباح انت تعيق، حيت لا عقتي ما غتبقاش خماس. هو عنده رباح انت تبقى مكلخ باش تبقى خماس. لهذا اخويا داك الوقت الفارغ ديالك عاود ما تبقى حاضي التفاهة وكذا، سير قلب على شي domaine. ما كتعرفش تهضر ب l'anglais، ما كتفهمش، traduction Google سهل كلشي، دير copier coller، copier coller، كتفهم العربيه. ما كاينش شي واحد ما كيفهمش العربية دابا في 2025. العربية كتعرف تقرا العربيه، copier coller باي لغه، بالشينويه، بالبرتغاليه، copier coller وتفهم شنو قال كذا. ومثال تبغي مثلا تريبوندي على شي حاجه، من تبغي تريبوندي على شي حاجة كذا، ومثال copier coller traduit، وانت عايش اخويا العزيز، وانت عايش بخير، وانت خدام، وانت عارف من دوز ومن تخرج. يعني ما يبقاوش يصعبوها لك، ما يبقاوش يصعبوها لك، ما يبقاوش يكذبوا عليك، ما يبقاوش يفشلوك. والراجل اخوتي راه ماشي هو اللي كيفيق مع 4 الصباح كيمشي كيجيب 70 درهم، هذاك راه ماشي راجل، هذاك ما احتراماتي للرجال، هذاك مضحوك عليه، مضحوك عليه في 2025، مضحوك عليه. الراجل راه هو اللي كيدير قالب باش يجيب مصيريف بزايد. الراجل هو اللي يدير قالب ديالو ويخدم ويدير مصيريف اخويا العزيز باش ولا عندك استقلالية ماديه. علاش غير هما اللي يعيشوا؟ علاش انت دابا داك خدام مثلا عندك tâcheron مثلا في البني كيعطيك 70 درهم وهو كيتخلص بزاف الفلوس على ظهرك، عاد زيد السرقة وزيد، حنا راه كنعرفوا داكشي مزيان، كنعرفوا التخلويط ديالهم. انت اللي خدام ب 70 درهم، علاش انت ما يكونش عندك طموح؟ علاش انت اللي ما تكونش انت احسن من ال tâcheron؟ علاش انت اللي ما تجيبش واحد البناية يبنيو لك فيلا ديالك؟ انت داك الشخص العادي اللي جاي من الطبقة الفقيره، بامكانك اخويا العزيز لا عرفتي تخدم عقلك. ولكن راه ما تنقولش انا به فيه، ديك به فيه راه ما كايناش اخويا العزيز. به فيه غنبيع لك الوهم، داكشي تدريجي étape par étape، وكتعرف القالب منين دوز ومنين تخرج. المهم اخوتي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم توضيحي. وبالنسبة للناس اللي تيكفروا فينا واللي تيردونا ما مزيانينش واللي من اجل ضرب في المصداقيه، علاش دابا الناس كتبغي تضرب لك غير في المصداقية؟ انا كما قلت لكم هذا اليوتيوب الاخوان راه فقط هوايه، راه فقط هوايه، شي حاجة هواية كنديرها، بحال شي واحد كيجي كيصيد مثلا هنا الحوت، ولا كيجي مثلا شي واحد مثلا شي هواية تيدير الموسيقى. انا الهواية ديالي هي هذا اليوتيوب هذا، تندير فيديو مرة في 60 عام، يعني هوايه، يعني فهمتي، مرة في 60 عام تندير فيديو. غير هذه تبين لك ان اليوتيوب راه خضرة فوق طعام. تحياتي، اللهم بارك وتبارك الله عليكم. المهم الاخوان، يعني خطاكم الطاقة السلبيه، الانسان هو اللي. يتشحن بالطاقة الايجابيه. شوفوا معنا الاخوان الطبيعه، الاجواء كي دايره، نبقى شوف النظافه. ها انت النظافة خويا العزيز، ها النظافه، شوف كلشي نقيم، فهمتي؟ ما لقيت ما نعيب، بغيت نعيب ما لقيت ما نعيب. ها انت خويا شوف الطبيعه، طاقة ايجابيه، طاقة ايجابيه، طاقة ايجابيه. وحتى حنا عندنا بحال هاد البحيرة في المغرب، في قنيطره، في واد سبو، ولكن نتمنى تكون النظافة بحال هكا، نتمنى. وانتم الاخوان شوف حتى هاد الناس الاخوان راه يهضروا بالدين، هذه راه مقولة دينيه. يلا الناس اللي في البرازيل وفي البرتغال ترجموا لي شنو هي هذه، ولكن بلا Google Traduction. وانت راه شادو دايرة معاهم شراكه، القناة الثانية ديال دايرة معاهم شراكه. تبارك الله على القناة الثانية ديالنا، تبارك الله راه internationale، عالميه. يلا الاخوان يلا ترجموا لي، البرازيليين ترجموا لي هذه، ترجموا لي هذه مقولة دينية هذه ديال المسيح. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، غير باش تعرفونا راه تنفهمشي، يعني تنبارطاجيو معكم بزاف الحوايج اللي تقدروا تستافدوا منهم. والانسان كما قلت لكم الاخوان ديما يقلب على الطاقة الايجابيه، الطبيعه، ينسى عليه stress، ينسى عليه بنادم، حيت بنادم دابا كاع ديك الطاقة السلبية اللي كتبقى تشحن ديما جي خويها هنايا وسير نقيقه، سير نظيف، سير بطاقة ايجابية كلها حيويه. تتقلب على راسك. الطاقة الايجابية كتخليك، يعني كتخليك تخدم، كتخليك تجيب مصاريف، تجيب فليسات. اما الطاقة السلبية كتخليك غير في بلاصتك، الحسد، السم، هذا حقد على هذا، هذا حاسد هذا، هذا بغى يقول بهذا. فين غادي اصاحبي؟ فين غادي؟ فين غادي يا صاحبي؟ راه عمرك تزيد لقدام، تبقى في بلاصتك. انت غدير واحد 50 عام ولا 60 عام وتلقى راسك شارف مكمش، فهمتي كيفاش؟ كلك حقد وسم، ومرمي كتلعب الرامي في شي قهوه، فهمتيني؟ وبدا تعاود لهم وانا كنت فلان دوشين، انا كنت كذا، وبقات تلقى تسرح. هادشي اللي كانوا. بالنسبة لصحاب التعازم، قفوله الاخوة، بغيت يدير شي قفل شي بغيت تعزم على شي واحد، هذا الشيء قفوله يبغي يعزم. هو هادشي اللي كاين الاخوان. المهم شوف، نتمنى الاخوان حنا نحاولوا نوصل لكم هاد الافكار بواحد الايجابيه، نتمنىكم تفهمونا، نتمنىكم تفهموا القصد ديالنا والهضره ديالنا. هما الاخوان احبكم في الله. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ولا بغيتو الاخوان بحال الفيديوهات هادو اللي نتعمقوا فيهم في الخدمة sur internet، نتعمقوا فيهم ونتعمقوا في بزاف المعلومات، الا كان واحد التفاعل، لقيت واحد ال partage، لقيت واحد التفاعل، راه غادي نعطيكم المعلومة الاخوان. انا راه نعطيكم المعلومة exacte، انا راه ما كنكذبش، انا راه المعلومة exacte، zéro حسد. انا ما كرهتش كلشي يولي بخير. علاش باغي كلشي يكون لي بخير؟ حيت لو ولا كلشي بخير دوك الظلامه الحكاره ما غيلقاو على من يحقروا، ما غيلقاو على من يحقروا، حيت يستغلوا هما الضعفاء مساكن باش كيحقروا عليهم. انا الهدف ديالي نبيل هو كاع الضعفاء يصوفي، حيت لا صوفاو الضعفاء الشمايت الحكاره ما غيلقاو على من يحقروا. وتحياتي الاخوان، هادشي اللي كاين.